وسهلا فيكم اصدقائي، معكم اخوكم سربست شاتشان. ان شاء الله تكونوا بخير يا رب وبصحة وبسلامة وعافية. العام الجديد بتمنى لكل العالم خير والبركة. في اغنية الفنان المرحوم الفنان القدير الاستاذ محمد شيخو، طبعا هو ثروة كبيرة للاكراد كان باغانيه الحلوة وعزفه على آلة البزق. فان شاء الله يا رب يكون في أمثاله أكتر وأكتر، وفي مين ياخد بمدرسته ويمشي فيها. كان في طلب من الأصدقاء أنه أعزف أغنية نسرين. نسرين هي اسم زوجته للمرحوم اللي هي أصلا من كردستان الأيران، شافها هنيك وحبها وألف عليها أغنية. كان هو أستاذ موسيقى، مدرس موسيقى، وكانت هي آنسة كمان موسيقى، فحبوا بعضهم. وراح أعزف أغنية الفنان محمد شيخو نسرين. راح أعزفها مرة سريعة ومرة راح أعزفها على 100 مهلي. طبعا هالمرة ما راح أقرأ كل العلامات لأنه هيك راح يطول الفيديو كتير كتير، يعني فينا نحسب هذا المقطع الفيديو للمستوى الوسط يعني. تمام أصدقائي، خلونا نبلش على بركة الله. طبعا أصدقائي المقام هو بيات الصول، أو أنا بعزفه هيك. تمام، رح أعزفه بيات الصول، والدوزان طبعا فوق الصول تحت دو، وأنا كامش علامة الصول جواب. تمام، هلا رح أحاول أعزف على مهلي بالقرارات وبالجوابات. تمام أصدقائي، okay، هي بتبلش من علامة الري، هاي اللازمة تبعيتها، يعني هون لسه ما اجى الغناء. ري ري مي ري دو ري دو سي دو سي لا دو دو ري دو سي دو سي لا سي لا صول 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 صول. هون بتجي للجواب. هون بتصير بيات الحسيني، ما بيجي بيات، بينما بيات حسيني. تمام أصدقائي، الضربة هاي كمان ما ضروري الواحد يضربها، يعني طبعا هاي المستوى لقدام اللي فيه يعزفها يعزفها، بس اللي ما فيه هاي فما في مشكلة، بإمكانه يعمل بمخه ايقاع او شي حدا يساعده بالايقاع. تمام، المهم الضربة رش من فوق ولتحت. تمام، من هون بتبلش الأغنية إنه المغني يغني. هون كلها كانت لازمة. رح أحاول أعزفها تاني مرة على مهل. تمام، هون بيات الجواب. تمام، هلا هون صرنا بال octave الثاني، لا يعني جوابات قرار الصول، يعني هون صار جوابات الصول، هون كانت القرارات. تمام، هلا رح نجي للأغنية. هون طلعت الأغنية كمان بتكون صول صول سي دو ري صول صول سي دو ري. رح أعزفها مرة أثقل. هون ثبتت على ال C، C bémol. Her du çavê كمان رجعت لل ré. Her du çavê te reş digirin. رجعت للصول. Sol sol si do ré. Demê min tu dîtî Nisrîn. Her du çavê te reş digirin. ثبتت على الصول، مشان هيك بإمكاني أضرب الإيقاع فوق. Sol sol la si do، sol sol la si do. Awa çava digotemen carek din tu min nabîn. رجعت للفا. أو چاوترش گرك دقري كمان صول، بإمكاني ألعب قرار. لما هون بتيجي على الجواب الدو بإمكاني أعزفها مطلق كمان، بس توصل على الصول بعزفها صول. تمام. رح نرجع كمان للأغنية. Sol sol si do ré. Demê min tu dîtî Nisrîn. من ال ré اجت لل C، وقفت على ال C bémol. طبعا هي التكحيلات من عندي، بامكانكم تعزفوها هيك. هون ملعبه. هلا بدنا نرجع كمان على اللازمة، بس هالمرة جواب، يعني بدل قرار. هلا رح نرجع على الجواب كمان على ال ré قلنا، بس ال ré جواب. أتقل. هو ارتكازه مرة بيكون على الصول، عفوا على ال ré، بيجي على الدو، عفوا هون اللا، تمام. بيرجع على الصول هون، تمام. فا صول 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 فا صول لا صول فا مي ري دو، دو ري مي فا صول فا سي لا صول فا صول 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 فا صول لا صول فا مي ري دو، دو ري مي فا صول صول فا سي لا صول. هيك بتكون اللازمة. على الأسرع. تمام، هيك بيكون تكنيك الأغنية يعني بشكل تقريبي، يعني طبعا في ألف طريقة وطريقة، بس هذا يعني شرحته نوعا ما يعني سماعي، يعني ما دخلت بالسولفيج لأنه مثل ما قلت يعني الوقت ضيق وما حبيت أطول عليكم، بس شكله طول كمان مقطع الفيديو. فهيك وهذا المستوى الموسط، لأني الجوابات لسه ما أعطيت بالدروس، مشان هيك كنت حابب أتفادى هذا الدرس، لكن كان أمنية وأصر علي إنه أنا أعزفه فما حبيت أخجله. المهم هاي أغنية نسرين هيك تنعزف، وللي ما بيعرف الجوابات ينتظر الفيديوهات الجاية إن شاء الله، رح أنزل فيديوهات أكتر وأكتر عن الجوابات كمان. وهذا كان العزف على بزق الكردي، وأغنية للفنان الراحل الأستاذ محمد شيخو. لا تنسوا الدعم والتعليقات الحلوة، وأي أغنية حابين إنه أنا أنزل عليها اكتبوا بتعليق، إن شاء الله راح أعمل أغنية أو أبسطها أقل شيء عليكم. تمام أصدقائي، دمتم بأمان الله.